سعيد جدا باستقبال وليدات صغار مغرومين برشا برشا بالتكنولوجيا. اليوم هما اسامي صغيرة لكن في المستقبل اكيد باش يكونوا منارات، علاش لا؟ سعيد جدا باش نحكي اليوم على الموهبة اللي عندهم، الموهبة اللي تفوق اعمارهم برشا برشا برشا. رحبوا لي قبل كل شيء بالاولاد اللي حاضرين لهنا الكل بحذانا في الاستوديو، باش تجيهم بعد واحد واحد على خاطر وراء كل واحد فيهم حكاية غرام كبيرة برشا، والكلهم نشوفوا فيهم تونس اللي نحبوا نشوفوها، تونس اللي نحبوها تتقدم بالعلم، بالتكنولوجيا، بالتطور. هم ولاد صغار يحملوا مشاريع كبيرة، إن شاء الله يا ربي الوقت والزمان والظروف تخليهم ينجحوا باش المشاريع اللي عندهم تتحقق وتولي تكنولوجيا تفيد الإنسانية والبشرية. بحذايا زوز نوابغ، تقبلوا نقول عليكم نابغة ولا لا؟ فما اسم آخر. شنو تحب نسميك؟ باش نقول اسكندر. اسكندر، بحذاك هارون. اي عسلامة. عسلامة، مرحبا بكم. عايش. عرفناكم من خلال جمعية براعم الريادة، تصوركم دارت برشا على مواقع التواصل الاجتماعي، على فيسبوك، على انستغرام. خلينا نبدا باسكندر. اسكندر عمامو، قداش عمرك؟ عمري 11 سنة و sixième année في l'école خزنة الزهرة école étatique. كنت مدرسة عمومية. اي. هارون. عمري 10 سنين، نقرا في مدرسة طريق سكرة العوينة سنة خامسة. donc مدرسة عمومية أنت زاد. أي. اسكندر، المشروع نتاعك هو درون؟ أي، هو درون يعس على العباد اللي لاحوا لصق في الشارع بال intelligence artificielle و reconnaissance faciale، يعرفهم بعد يبعث message البوليسية هما يعطيهم خطر. donc ال drone هذايا يطير؟ مجهز بكاميرا؟ أي. كل واحد يعمل عملة في الشارع يسلق بيه. أي؟ يعرفوا. أي؟ معناها بعد يعمل مقارنة ما بين الوجه اللي يلقاه وال base de données اللي عنده باش نجم يلقى العبد، بعد الاسامي نتاع العبد هذوك يبعثهم بوليسية وما يعطيهم خطير. قداش خذا منك وقت باش تنجزوا الكل هكا؟ أنا عندي 4 سنين من اللي عندي فكرة هذايا. معناتها من اللي عمرك 7 سنين. مقلقينك برشا العباد اللي طيشوا في الوسخ في الشارع، تحب تعاقبهم؟ مش نحب نعاقبهم، نحب نحافظ على تونس نظيفة. باش نحافظوا عليها بالتوعية، واللي ما يفهمش بالتوعية نعاقبوه. هذيك هي. واحد عمره 11 سنة نجم يربط الخيوط هذوما الكل ويعمل هذايا الكل هكاكا وحده، معناتها هذه معناتها عبقرية كبيرة برشا. ما نسميهاش عبقرية خاطر معناها هذه خدمة قريت، معناها باش نجم نصنع درون، قريت robotique، معناها من اللي عمري 4 سنين وانا نقرا في ال robotique باش نجم وصلت عملت دروني. شنو هي المشكلة نتاع الدرون هذا باش تطير؟ ناقصه كان قطعه واحدة حسب ما ناقصه قطعه اللي هي في الوسطانيه، خاطر ذيك ما عندهاش معناها اوراق اللي خاطر هي مش موجودين برشا في تونس. هارون، الاختراع نتاعك شنو هو؟ غوبو باش ينقص من ال gaspillage نتاع الماكلة في les hôtels ويعاقب الناس اللي تعمل في ال gaspillage. زيدا كيف كيف انت تحب تحل مشكلة اللي هي الناس اللي في المطاعم تعبي برشا الصحنه نتاعها، تعمل في التبذير نتاع الماكلة. donc ال robot هذا شنو يعمل؟ دوب ما يدخل ال client ال restaurant تاع الاوتيل باش يلقى الروبو يحذر في الناس انهم ما يعملوش gaspillage. دوبا يقعد على الطاولة باش يلقى QR code فوق الطاولة باش يسكانيه، وقت اللي يكمل ياكل يعاود يسكاني ال QR code باش يمشي الغوبو يعمل diagnostic نتاع الطاولة، كان لقى gaspillage باش يبعث message l'administration تاع l'hôtel باش يدفع une amende. يدفع خطيه. يتحرك هذايا معناتها تو. اي. كيفاش يتحرك هذايا؟ بالتليفون téléguidé. انت عندك تليفونك فوق منك؟ اي. تنجم تمشيه بالتليفون؟ برافو. قداش عمرك قلت لي؟ 10. من عمري 5 سنين نقرا robotique. واعيين انكم انتم وحتى الشباب اللي موجودين هنا متميزين برشا على برشا اولاد في سنكم ولا لا؟ اي. انا ما نقولش متميزين خاطر كنشوف انا اي طفل ينجم يعمل هذا، كان يحب معناها اي حاجة تحبها تنجم تعملها. انا حبيت نعمل درون، حبيت غدوه نعمل صاروخ، غدوه نعمل، انت حبيت حاجة تنجم تعملها. كيف تكبر شنو تحب تكون؟ عندي زوز احلام او ما نعرفش انا مختار. الاولى هي expert en IA، والثاني PDG نتاع projet اللي هو كما ذاكر SM Drone. ديما نقعد نولي معناها نقعد CEO نتاع SM Drone، ونفس الوقت زاده نكون expert ذكاء في expert في الذكاء الاصطناعي. في الذكاء الاصطناعي. وهارون؟ انا مازلت ما نعرفش، اما توا معناها بالنسبة لتوا CEO نتاع الغوبو نتاعي. نحب تصفيقه كبيرة ليهم الزوز هارون، ونحب ماذا بيا تصفيقه زاده كبيرة برشا للاولياء نتاعهم، على خاطر ماهوش سهل في الدار باش يكون عندك اولاد كما اللي موجودين هنا، راهم يسالوا برشا، راهم طموحين برشا، مطالبهم كبيرة برشا. قدرين الاولياء نتاعكم شنو عاملين معاكم نتصور؟ ايه مقدر برشا امي وبابا، نشكرهم على الاخر، خاطر ما غير هما ما نكونش اسمي سكندر. واضح. نحب نسلم على مدام سناء كسوري اللي هي رئيسة الجمعية والمديرة التنفيذية لجمعية براعم الريادة. مدام سناء مرحبا بك. عايشك، شكرا على الاستضافة. يعطيك الصحة. عندنا برشا هكا ولا لا؟ برشا. هزنا ال moral. برشا برشا برشا، أكثر من اللي تتصور، مئات وآلاف. شنو القاسم المشترك ما بيناتهم الكل الصغار هذوما؟ كلهم عندهم افكار، برشا افكار، عندهم برشا ابداع، لازم تأطير، لازم ثقة، لازم تعطيهم الثقة في رواحهم. وكيفاش تعطيهم الثقة في رواحهم؟ تسمعهم وتقولوا اي c'est possible، نجموا نعملوها. حاجة باهيه انكم تمشوا للمناطق الداخلية. اي احنا نخدموا في سليانه وفي الكيف وفي باجه، وماذا بينا نخدموا في تونس الكل. ان شاء الله يا رب تكونوا موجودين في تونس الكل. نحب تحية كبيرة برشا للجمعية هذه، جمعية براعم الرياده. ونحب نتعرف على المشاريع اللي بحذايا. طه مرحبا بك. سلامة. قداش عمرك؟ عمري 12 سنة. الاختراع نتاعك؟ أنا شنو عملت؟ عملت ألعاب نتاع باش يعلموا ال coding للصغار. coding هذه لعبة صنع في تونس؟ أي تصنعت في تونس. رحلة حول أرض الكواكب. اسمها هكا. كل شيء. معناتها كل شيء هي. ال concept نتاع اللعبة أنت اللي عملته؟ أنا عملت كل شيء معناتها من conception نتاع ال design واللعبة. قعدت نخدم برشا معناتها 3 سنين من اللي نخدم عليه. تنجم تعمل commande على الفيسبوك نتاعي. زادة. أي معناتها. هايل برشا. هي مخترع ومستثمر، ما فما حتى مشكلة. تحية كبيرة لطه. ياسمين. عسلامة. Alors ياسمين شو عندنا؟ Je vais mettre ذيا في l'application نتاعي où les parents vont choisir quelques aliments. Par exemple نحطوا لهم هوني فما cookies، graines de chia، معناتها انواع، هما يختاروا شنو يحطوا في ال goûter نتاع leurs enfants. Donc اللي فهمته من كلامك اللي انت تتعامل مع الاحتياجات، مثلا شنو باش نحط ماكله لولدي؟ Premièrement باش نحط لهم des aliments ينجموا يختاروا ما بيناتهم. اللي تختار حاجات healthy. اي healthy. اما مش je vais répondre aussi aux besoins alimentaires des enfants. Par exemple les enfants qui sont allergiques au gluten، فما العباد اللي ما ينجموش ياكلوا السكر. انا je vais répondre aux besoins spécifiques هذوما. Donc محضرة application كاملة تتلهي بالحكاية هذه. بحذاك ساره. ساره مرحبا بك. عسلامة. تحية لساره. ساره جات بإشفيني. شنو إشفيني؟ En fait, إشفيني est une application de mise en contact entre les paramédicaux والمرضى اللي لازمهم des soins في الدار. هايل برشا، برافو. تشوفوا الخدمة معناتها حاجة محترفة. قداش عمرك سارة؟ أنا عمري 15 سنة. 15 سنة ما شاء الله، صغيرة في العمر، تبارك الله على الخدمة نتاعك. بحذاك مهدي. مهدي قداش عمرك؟ 8 سنين. مهدوش. هي plante باش تاخذ l'énergie du soleil باش تعمل ما بين باش تعمل des produits chimiques ما بين l'anode وال cathode. انود هو الومنيوم و cathode هو inox، ومن بعد تخرج l'énergie نجم نشارجيو بها ونعمل بها كل شيء. كلامكم صعيب برشا راهو. كلامكم صعيب برشا. احنا ما كناش نتكلموا كيفكم وقت اللي احنا صغار. باش تاخذ طاقة شمسية. اي باش تعمل produit chimique. اي ما بين anode و cathode. ما بين anode و cathode. انود هو الومنيوم و cathode هو inox. اي ومن بعد باش تخرج l'énergie. OK. بحذايا بلال، اعطينا تصفيقه لبلال. بلال جانا بالفاليز نتاعو. بلال قداش عمرك؟ 16 سنة. 16 سنة. اي. باهي، شنو هي الفاليز اللي عندنا؟ Alors هذايا c'est pas le produit final. Alors ال projet نتاعي اسمه Smart Bag, l'intelligence qui voyage avec vous. C'est une valise intelligente اللي باش تراعي برشا مشاكل نتاع العباد كي يسافروا. Donc ال valise نتاعنا باش تسمح للعباد باش يلوكاليزيو الفليجه نتاعهم وين، هكاك باش يمنعوا السرقه. فما زاد يخليهم يحسبوا ال masse نتاعهم نتاع الحوايج، compresser le volume. زاد فما envoie une alerte lorsqu'elle sera ouverte par un individu. فما sécurité par empreinte digitale et Face ID و solide et absorbe le choc. هذه هايلة برشا، هذه اللي لوجوا عليها، هذه اللي لوجوا عليها. Donc ال vente de produit مش باش تكون le produit directement يشريه، باش تكون à travers deux façons، puisque باش نراعيو القدرة الشرائية نتاع التوانسة الكل. Donc العبد باش يختار اللي يحب عليه من ال dimensions لل qualité لل couleur لل design، يزيد حاجة كيما يحب هو ويشتي، ومن بعد les fonctionnalités هو كيما يحب يختار، معناها selon فلوس و selon الحاجة نتاعو. هايل برشا، يعطيك الصحه. مريومه، مريم، اعطونا تصفيق على مريم. مريم، شنو الانجاز نتاعنا؟ C'est un magazine de bricolage. D'accord، donc هذه نعاونوا بها الصغار باش يصنعوا هما حاجات كيما هكا. هذا الكل ال concept نتاعك انت، هذا الكل وانت عملته؟ Oui. ونتصور المتعة نتاعك خير برشا من التليفونات، ها؟ Oui. شيخ هكا. زينب بحذاك. زينب مرحبا. زينوبه، زينب، الفكرة نتاعك شنو هي بالضبط؟ الفكرة نتاعي c'est une plateforme وين العباد ينجموا يكري leurs propres bijoux personnalisés، معناها يختاروا le modèle اللي يحبوا عليه، من بعد يبدلوا les couleurs des perles، ال couleur نتاعهم وال motif اللي يحبوا عليه، ويبداو معاهم un AI، une intelligence artificielle اللي باش تعاونهم، يعطيهم نصايح، يقول لهم تنجم تبدل هذيك لان هذوما ينجموا يجيو مع بعضهم، معناها يعطيه نصائح و des propositions. من بعد il commande ويجيه livraison. برافو، يعطيك الصحة. غالية، شنو ال projet نتاعك؟ ال projet نتاعي هي application اسمها Click and Cook. Donc Click and Cook, c'est une plateforme فيها des recettes de cuisine. عندك un assistant, il va t'aider في la navigation تاع la plateforme. كان عندك des allergies, des intolérances ولا des préférences، تعطيهم له يولي يحط لك les recettes ليك انت. شكرا ليك. بحذاك ريام. ريام، محلى اسمك، احكينا على المشروع نتاعك. Donc انا ريم، CEO Explore Tunisia، هي application payante نخلي ال touriste يعيش كأنه في تونس و par la réalité augmentée. بعد ما ياخذ فكرة عليه وتعجبه، كي يجي لتونس باش يجي ال guide، انا باش ننظم له ال voyage نتاعو الكل، باش يجي ال guide باش يخليه يهزو البلاصة اللي هو يحب عليها، باش يخليه يتعرف على ال culture tunisienne، باش يخليه يذوق la cuisine tunisienne وال artisanat، خاطر هي تمشي تطيح ونحب نخليها تمشي وتتعرف في تونس، خاطر نحن معروفين بها توانسه. Voilà، donc بحذاك ساره. ساره، alors. عسلامة، اسمي سارة، عمري 11 سنة، CEO Tunisia My Love. Donc Tunisia My Love، تونس يا حبي، c'est un jeu de société éducatif 100% tunisien، يعلم الكبار والصغار، touristes والتوانسة، l'histoire، ال patrimoine، ال culture التونسية d'une manière ludique, amusante. Donc في عوض ما يقعدوا بال les documentaires وبالكتبة، عندهم l'occasion باش يتعلموا أكثر على تونس بلعبة. برافو، يعطيك الصحة. مرحبا آية. عسلامة، donc انا ايه نفزي، j'ai 13 ans. ال projet نتاعي هو Flexible Roads، واللي هي une association تعاون على تصليح l'infrastructure routière في تونس، عن طريق انها تقدم les investisseurs des offres على les routes endommagées. Donc à la base هي une application mobile، اول ما تحلها عندك deux choix. Choix الاول اما انك تصور ال route endommagée وتنفيستي فلوس في ال route اللي تحب عليه انت. برافو، يعطيكم الصحة. مشاريعكم محلاها. شكون يقرا في مدرسه عموميه؟ برشا يقولوا ما عادش فما مستقبل في المدرسة العموميه. هاو عندنا ما شاء الله ولاد المدرسة العمومية موجودين هنا. يعطيكم الصحه، نشكركم برشا برشا برشا، ونتمنى لكم النجاح والتوفيق. وماذا بيا لو كان تجوني بعد 10 سنين، كان مازلنا حيين 20 سنه، تجوني بمعادلات ممتازه، تجوني باختراعات كبيرة برشا، والباساجات الصغار هذوما على الاقل توريهم لاولادكم واولاد ولادكم، تقول لهم راهو احنا كنا في عمركم، ها وين وصلنا، ها وين وصلنا. ميرسي. في الفن عندكمش مواهب؟ شكون فيكم يعرف يعزف، يعرف يعمل حاجة؟ نلعب بيانو ونعمل peinture. نعمل بيانو ونكور. وتكور زاده؟ ونشطح زاده. اي بلال؟ انا زاده piano و pianiste، عندي 10 سنين. ما هي برشا. خالد، هو الجماعة الكل منين دورهم يدوروا. هنا فمش مواهب اخرى في الفن؟ اي ساره؟ انا نعمل باليه لي 10 سنين en fait. الضفة اللي من غادي. اي المخترع الصغير. اي نعزف على ال batterie، عندي توا presque 3 ans ونترينا basket. ايش ايش شوف باش يبدا هارون وانتم خلطوا بالواحد بالواحد. سارة برافو برافو برافو. الولاد يعطيكم الصحة، هزيتونا إلى عالم جميل جميل جميل. شكرا. اسكندر تحب تقول حاجة في الآخر؟ أي. نشكر أمي وبابا، نشكر جرين، نشكر مكتبي خاطر كي رجع عمل لي معناها عمل لي surprise، يعطيكم الصحة. نشكر عائلتي الكل. إن شاء الله بالتوفيق، إن شاء الله بالنجاح. عاشق. شكرا شكرا شكرا، تحية كبيرة للأطفال هذوما، بالتوفيق، شكرا.